هذه الجفارة طبعا غرقانة. هذا الجفر طبعا مليان، عمقه تقريبا 25 متر، في أقل شي 70 مليان. هذه بركة خلف الله راحت. الجهة هذه بركتين ودخلها السيل، وده اللي يحدر من الغنام ينزل للعتيق متجه للمسعد، أو بيقطع للعتيق مرة ثانية عاد ما أدري. هذا الجفر برضو تقريبا عمقه 25 أو 30 متر. طبعا الجهة اللي هناك اللي وراء الملح كلها براك طبعا راحت، السيل يجرفها واساها مواساة. الله يعوضنا خير. نفس الكلام للكنعان والغنام، الله يعوضهم خير إن شاء الله، والحميضي الله يعوضهم خير إن شاء الله.